الخوت، انا نهضر بشويه، راني في السبيطار. قبيلة شدني واحد الحريق، والله القسم الا واحد الحريق incroyable. عرفتي ما قديتش نتمشى، وحاشاكم من قوة الحريق بديت كنرد. المهم صبرت واحد 3 ولا 4 السوايع، ملي شفت الحريق ما بغاش يفوتني، المهم مشيت للسبيطار. وصلت، داروا لي واحد la perfusion، ها هي، غادي نوريها لكم. واش كيبان لكم مزيان؟ مشكلة دابا منين داروا لي هاد التويشيه هادي، ما عرفت واش فيها شي بوخ دير ولا شتا فيها. فيا الحريق واني شادني الضحكة، ودخل الفرملي وشوفوا نتوما شنو قال لي عقلي. دخل الفرملي ولقاني كنتفرج في التيك توك. المهم انا باقي كنتفرج في الفيديوهات ديال المنتخب ديال اقل من 20 سنه، باقي كنتفرج في الماتش. المهم اللقطات ديال الماتش مع الارجنتين. المهم الفرحة انا واخا 3 ايام هادي مازال مهزوزة بالفرحه. ودخل عندي الفرملي، قبل ما يدخل عطاو لي واحد ال télécommande، ها هي. قالوا لي الا احتاجيتي شي حاجة صوني. المهم انا زلقات ليا ال télécommande، بغيت نشدها، ومني شديتها بركت على هذيك التويشيه اللي كتصوني. وجاو كيجريو دخلوا، قلت لهم اودي سمحوا لي، راه غير هاد التويشيه طاحت ليا بغيت نشدها وصونيت. قالوا لي ماشي مشكل كتوقع. واحد فيهم المهم فرملي، بديت كنقول واش عندك مع ال foot؟ واش عندك مع الكره؟ قلت لها لقيتيني كنتفرج. يقول لي لا ما عنديش انا مع الكره. قلت لها سبحان الله. الدري اللي سولتو نقول له واش عندك مع ال foot؟ يقول لي لا. شحال هادي غير الدراري اللي مهتمين. دابا انا المهم ما كنهضرش على كلشي، المحيط ديالي لا بنات لا ولاد، غير بوحدي. ايوا انا ما كنشارك معاكم حيت ما عندي مع من نهضر انا على ال foot. المهم ما عليناش. سيد قال لي لا ما عنديش مع ال foot. قلت له غير بغيت نقول لك سمحوا لي لا خبطنا لكم 2-0. لا ماشي 2-0، قلت له سمح لي خبطنا لكم في ال demi-finale. ويقول لي شكون نتوما؟ قلت له Maroc. ويقول لي c'est pas grave. قلت له طلعنا لل finale وربحنا الارجنتين. لا قلت له طلعنا لل finale. قلت له شكون مع من لعبنا؟ قال لي لا مسكين صبر معايا. قلت له الارجنتين وخبطناها 2-0. السيد راه ما كنعرفو ما كيعرفني، واصلا قال لك كاع هو ما كيهتم بالكرة. السيد ما كنعرفو ما كيعرفني اصلا، كاع ما كيهتم بالكرة مسكين. وبديت عليه خبطناكم خبطناهم شوية وانا نعيق براسي وقلت ليه s'il te plaît زعما شوية ديال زوج سمح لي. قلت ليه راه الدواء اللي درتو ليا حسيت براسي بحال دوخني. قال لي راه ال calmant باش ترتاحي. ايوا نرتاح انا غنعذبك انت. المهم نخليكم شوفوا عينيا، والله العظيم كنضحك تدمعوا ليا عينيا، راه ما عرفتش اش وقع ليا. المهم الحمد لله داك الحريق اللي كان فيا قاصح تحيد. المهم تحيد الحريق وجات التبويقه. غادي نقطع الفيديو حيت باقي الا بقيت مكملة في الهضرة غنقول شي فضايص اللي ويلي غيقولوا هادي باقيلا كتفلى. عرفتي راه دخلت مطويه على جوج بالحريق، ودابا غيسمعوني كنهضر وكنضحك غيقولوا باقيلا هادي ما مريضه ما والو، غير جات باغا تبوق عندنا. وسيروا سيروا الله يعينكم. شوفوا شوفوا في حضنا، شوفوا واش تبان لكم. قمشني المش.